عالم منا لا تفضحيني، تورطت انا طلعتك. بس سؤال. والله ما فاضحتك، بس اريد قلبية. العام انا ما اخذتك وحده. مشققه كلها قاعدة وارقع بيها. هنا قعدي فقر، انت فقر. الله يخلصنا منك. ليش انا فقر؟ اي حكاية ما اريد، قعدي يلا. صار. لا تخليني اتجاوز عليك. لا عوفها. طلعي برا. عوفيها. وين ما اروح ورايا جاية. على كيفك. صغار من زوجتي. يعني شاده ويا زوجتي ما ادري ايش بيها. وين ما اروح وياي. شوف اريد اسوي. انت ايش عليك؟ يمك؟ اي امي. يعني معقول ايش تسوي بامك؟ انت شو لك دخل اخويا؟ ليش العلاقة؟ هاي امك. حبيبي امي، انت شو لك علاقة؟ ليش العلاقة؟ تيجي تاخذها خذها. خذها لك، خذها لك. طبعا اخذ. روح قاعدي قام تبكي، فضحتينا قدام العالم. ليش انت مو صوتك؟ والله مكسور عليك. مو صوتك انت، صوتي انا طلعتك. حكيت والله ما احكي. خلي اوصل للبيت. انت المفروض انت تعلمين على خذها، ما علمه، خذها يلا طلعي برا، طلعي. بس يا حبيبتي لا تدفعها، لا تدفع. اخويا لا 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 لا، ابني. تعال لوقتي امي لا تتدخل. ولا امك. لا عادي. لا فضحتيني قدام العالم. شوفي بس اذا ما اوصل للبيت. الا والله يمه ما لا تمشي. عيني لا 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 وخر. ايش فيها؟ ابني وخر. بابا وخر، ايش فيك؟ وخر. انا امي ما لا تتدخل. وذا امك. لا تتدخل. انا امي جاي اقول لك انا امي. امك ايش تسوي بيها؟ لا تتدخل. امك ايش تسوي بيها؟ امك ايش تسوي بيها؟ امك ايش تسوي بيها؟ انا امي. وذا بس ابني. بابا انا امي. الله يخليك ابني. نهدى بس شوية، نهدى. تجربة اجتماعية كنت ويانا. مسار ممثل.